ونقول عليت صيت بلادك من اللي طغوه، فكيتها بزنادك عطاك خالقك عليت صيت بلادك، فكيتها بشهامة وهدي عادتك يا ابو عباوة عمامة. وقبلي قالها شاعر من الكلامة فارس ولد فارس الحق زنادك، بروحك عليه سوق البلاد ترامة واصدار يلهدم فوق اللي هي بعجادك، ونعم بس فيك مجسد الزعامة من الصغر قايد ما بنادم قادك. عليتها يا تاير وجيت جبت لي كل الشعوب بشاير، عليها بروحك يا زعيمة كاير اللي ودها ساكن في وسط فاذك، وخايف عليها من نسوم الطاير وهي بروحها مالها لا ميعادك، واحنا جنود فركانك بدور الداير نحموك وانت تسير فوق جوادك. درت عجوبة في وقت كانت ليبيا منكوبة، جبت التنيخ خشيت علة هلوبة فكيتها منهم بقر زنادك، وفوق من جبينك باينة مكتوبة تعيش بطل ويعيشوا ابطال اولادك، وتعيش غالبة البلاد مش مغلوبة بفكرك اللي على صروح مجادك، اللي ضاق لدع النار قالت توبة عارفين يا ابو سيف مر عنادك. وتبان هامتك كيف الجبل منصوبة رابط عليهم صقر في معتادك، زعيم بطل عالم هيبتك مهيوبة، شكرته عطاك وبعد شكرك زادك، وصبحت بلادي في النظر محبوبة وهلن عليها بالافراح عيادك. فكيتها بشجاعة وإن شاء الله منصور القيام الساعة، وحنين قاتلوا لجلك بكل براعة، حنين هلك وجنودك ومن إيادك كراديسني هدن جيت الداعة، مجاهدات في العدوان كيف جهادك، وجيش ليبيا يصعب اليوم رداعة، جيش نصر ضابط منضبط بعدادك. فكيتها برجولة في وقت لا قوة لنا لا حولة، تلولاك ما كانت العظمى دولة لين جيت بالفاتح وربي رادك، وجيت جبت لبلادك الخير بطولة، وكان نصرنا هاداك حد مرادك على الله وبجاه الحبيب رسوله شامخين نبقوا لا احفادك عليت صيت بلادك من اللي طغوه، فكيتها بزنادك عطاك خالقك عليت صيت بلادك.